اعطيني شنطتك. انا مش حراميه. بقول لك اعطيني الشنطه. بس والله ما سرقت. اعطيني الشنطه. بس والله اني ما سرقت. اعطيني اياها. بس انا مش حراميه. اعطيني الشنطه. إذا ما أعطتيني إياها بطلب لك الشرطة وأخليهم هم يدفعوا معي. شرطة؟ بس كل شيء ولا الشرطة. خدي فتشيها. بس مش هون. يا مس خلينا نفتشها بالإدارة. مشان الله. يا مس مشان الله. يا مس مشان الله يا مس احكي لها. مس أحلام، تعالي حبيبتي هاتي شنطتك وتعالي معي. تعالي. شو هاد؟ مثل ما انتي شايفة بقايا سندوتشات الطالبات. ليش لما البقايا وحطيتهم بشنطتك؟ مشان شو احكي؟ أحلام، عشان شو حبيبتي احكي، ما تخافي. مشان اعطيهم لاخواتي. لأخوتي؟ ليه؟ مشان ياكلون. بس والله ما راح اعيدها. خلص هاي اخر مرة. بس ما تحكوا لصاحباتي. خلص انا اصلا راح اترك المدرسة. ما راح تشوفوا وجهي مرة ثانية. خلص ما راح اعيدها. مشان الله بس ما تطلبوا لي الشرطة. مشان الله. تعالي معي. تعالي حبيبتي اقعدي ارتاحي. احنا حبيبتي ما رح نعمل معاكي ولا اشي، بس انا حابة اعرف انتي ليه بتعملي هيك؟ انتي مش ابوكي بيشتغل سواق؟ كان. وهلا؟ هلا بالسجن. بالسجن؟ ليش انسجن؟ سجن عشان مسكوا ببيع مخدرات، وماما ما تحملت الصدمة فانجلطت وانشلت، وأنا وأخوتي ما عم نلاقي أكل ناكله، وهم أصغر مني فأنا بحزن عليهم. فصرت بعد ما الطالبات يدخلوا على الصف بعد الفرصة أتأخر شوي وألم بقايا سندويشاتهم وعصيرهم وأخذهم لأخوتي. حبيبتي